اخترع فكره ان الاخ الصغير هو اخر العنقود وهو المدلع وهو اللي على الحجر وهو بتاع، ده عباره عن اخ وسطاني بيستلقم، اخ وسطاني عايز يلبس الصغير. كده كده الكبير بيبقى الملاك البريء بتاع البيت، فالاخ الوسطاني نعم شغل يهود. الصغير ده اكتر واحد معذب في العيله. وعلى فكره تيجي تفكر في الاخ الصغير هتلاقيه اذكى واحد في البيت. ليه؟ عشان هو اتولد عامل زي، يعني سوري في اللفظ، الكلب البلدي، اللي هو انا لازم انجو، انا لازم الاقي اكل في وسط الناس الكبيره دي، انا سرفايفل مود اون من وانا لسه في اللفه، انا بلعب ببواقي حاجتهم، انا باكل بواقي، كله كبير، كله ممكن يدوسوا عليك وانت صغير وانت ماشي. فانت بتتولد عندك غريزه البقاء وغريزه ان انا لازم ادور ونفسي. فبتبقى انت يعني انت لما بتكبر زي حالتي كده، انت اللي بتشيل الطين كله بتاع البيت كله. ليه؟ لان هم متعودين ان ده اللي بيسلك، ده اللي غلبان وهيعرف يتصرف. فاهم انت؟ فانت كاخ صغير انت عباره عن الباسكت اللي بنرمي عليه اي لوم